اهلا وسهلا بكم. في هذا الفيديو هنتكلم عن المكافأة الربانية التي جهزها الله عز وجل للإنسان الذي يستطيع أن يكظم غيظه. ولكن قبل أن نتكلم عن هذه المكافأة الربانية خليني أشرح بسرعة. اتكلمنا في الفيديوهات السابقة عن استراتيجيات عديدة للتعامل مع الغضب والسيطرة على المشاعر السلبية، منها استراتيجية التصور اللي استخدمها إسماعيل ياسين في أحد أفلامه، إن هو بيمسك الغضب وبيرميه. استراتيجية الإعراض، إن أنت لما حد يستفزك إن أنت تعرض عنه وما تردش عليه. استراتيجية إلقاء السلام وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وتدريبات الاسترخاء، وكذلك استراتيجية التعامل مع المواقف الصعبة أو بمعنى أصح الحرب الباردة والمعارك الباردة والإعداد لها. كل هذه الاستراتيجيات أرجو لمن لم يطلع عليها أو لم يطلع على بعضها أنه يراجع فيديوهاتنا ويعمل سبسكرايب ويتابع الفيديوهات الجديدة باستمرار معنا إن شاء الله، يستطيع التحكم في مشاعره وفي غضبه وفي حياته ويقود نفسه بإذن الله. نرجع تاني لموضوع الفيديو، وهو المكافأة الربانية التي جهزها الله لمن يستطيع التحكم في مشاعره السلبية ويتحكم خصوصا في الغضب، لأن الغضب شعور صعب جدا. ولما أتى رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال أوصني، قال لا تغضب، ثم كررها 3 مرات. هذا دليل على أهمية التحكم في الغضب. فما هي هذه المكافأة الربانية؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كظم غيظه وهو قادر على أن ينفذه. يعني الشرط أن أنت تكظم غيظك وعندك القدرة على تحقيقه. من كظم غيظا يعني عندك القدره ان انت مثلا تضرب ابنك او بنتك وما تضربوش، عندك القدره ان انت تسبهم وما تسبهمش، او غيرهم من الاشخاص. مدير كظم غيظه على المرؤوس بتاعه، اب كظم غيظه على ابنه، اخ كظم غيظه على اخيه الصغير، وهكذا. من كظم غيظا وهو قادر على ان ينفذه، ايه هو ثوابه يا رسول الله؟ دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامه، على الأشهاد أمام الناس كلها، حتى يخيره من الحور العين ما شاء. اختار ما شئت من الحور العين. ولمن لا يعرف الحور العين، هم نساء خلقهن الله عز وجل خصيصا لإنعام رجال أهل الجنة. وهنا يأتي السؤال اللي دايما يسأل: إذا كان المكافأة للرجال الحور العين، فما هي المكافأة للسيدات؟ وربما هذا الاجتهاد يكون أنا مصيب فيه أو مخطئ فيه. أعتقد أن البديل للحور العين للسيدات هن الولدان المخلدون، لأن الله عز وجل وصف الحور العين وشبههن باللؤلؤ، كذلك وصف الولدان المخلدون وشبههم باللؤلؤ. يطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. فربما يكون الولدان المخلدون المكافأة البديلة عن الحور العين للسيدات. نرجع تاني لموضوعنا والمكافأة الربانية. تخيل نفسك يوم القيامة وقد استطعت الفوز بهذه الجائزة، وتقف أمام يعني عدد لا محدود من الحور العين، تختار منهن ما تشتهي وما تشاء. مكافأة ليه؟ بس لأن أنت استطعت كظم غيظك، استطعت التحكم في مشاعرك، استطعت السيطرة على غضبك. فأرجو أن أنت تضع دايما هذه المكافأة الربانية قبل ما تغضب، تدرب عليها من تدريبات أو استراتيجية التصور. يمكنك أن أنت تتصور نفسك وأنت تكظم غيظك في الدنيا، فتكون مكافأتك يوم القيامة أن تختار من الحور العين ما تشاء. في المرة القادمة إن شاء الله نتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو فن الاعتذار. إذا كنا تكلمنا عن الغضب والسيطرة على مشاعر الغضب، فمش دايما بالضرورة بكون أنا صاحب الحق، أحيانا بكون مخطئ. فماذا أفعل حينما أكون مخطئ؟ وكيف أتصرف؟ وكيف أقدم اعتذار مناسب للشخص اللي أنا سببت له في هذا الغضب؟ ونتكلم بقى عن البديل، عن العكس أو مضاد للغضب، هو ان انا احاول اسيطر على الغضب للاخرين خلال فن الاعتذار المناسب. ان شاء الله انتظرونا في الفيديو القادم نتكلم عن فن الاعتذار، وشكرا لكم.